السلام عليكم ومرحبا بكم خياتي في فيديو جديد لنهار اليوم. واش راكم؟ واش راهم احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا دائما في احسن الاحوال. قبل ما نبداو الوصفه تاعنا صلوا على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. الوصفه تاع اليوم نزولا عن طلب بعض الاخوات، وهي الوصفه هذه موسميه البنات. بالنسبه للوصفه تاع اليوم هي موجهه للفئه اللي عندهم الكحه الجافه والبلغم. هذه الوصفه تاع اليوم من اروع الوصفات اللي جربتهم للكحه، وانا نعالج اولادي غير بهذه الوصفه. يلا على بركه الله نمروا لطريقه التحضير. كما راكم تشوفوا البنات عندي مكونين فقط، عندي بصل احمر وعندي زيت زيتون، وعلى ما اعتقد يعني هذه المكونات موجودين في كل بيت. هذا هو البصل اللي نحتاجوه، بصل الاحمر. بالنسبه لهذه المكونات البنات موجودين في كل بيت كما سبق لي قلت لكم. يلا على بركه الله راح نجيب الاشوار تاعي ونقاشي البصل تاعي عادي، نقطع الحبه تاع البصل ونقاشيها في الاشوار، ولا تقدروا تسكرفجوها تاني في السكرفاج في الرابوز، تقدروا تاني ترابوها. لو كان ترابوها في الرابوز يكون احسن يعني. بما انه رانا في موسم الكحه يعني هذه الوصفه بزاف مليحه للاطفال يعني للسعال، حتى للكبار يعني. احسن من الدواء يعني، احسن من دواء الطبيب هذه الوصفه. راح نقاشي البصل تاعي ونعاود نولي معاكم. ها هو الخليط اللي تحصلنا عليه. راح نصفي هذا البصل. انا البنات نحتاج غير العصاره تاع البصل يعني، ما نحتاجش كامل البصله، نحتاج غير الجو تاعها. نعصر كامل هذيك الحبه تاع البصل مع العصاره تاعها، ندي غير لو جو. شوفوا على واش تحصلنا، نزيدو نعصروها مليح مليح. انا نحتاج فقط يعني حوالي في هذه الكميه تاع الزيت نحتاج حوالي 3 ملاعق عصاره تاع بصل، يعني ما نحتاجش بزاف منه. بالنسبه لهذه الكميه تاع زيت الزيتون راهي حوالي 10 ملاعق تاع اكل تاع زيت زيتون مع 3 ملاعق اكل تاع العصاره البصل. نصنعوا لهم هذا الخليط وندسوه لهم في الثلاجه، ونولوا نعطوهم منه يوميا يعني صباحا على الريق وبعد قبل النوم يعني. بعد اللي يكون تعشى على الاقل ساعه يعني، ما يكون حتى حاجه في الحلقه تاعو. ماشي البنات شوفوا ماشي نوض على الطابله منا تعطوها له منا، تخلوه حتى شويه عاد توخر كامل هذيك الماكله من الحلقه تاعو، عاد تعطوا له هذا الخلطه. كما قلت لكم 10 ملاعق زيت زيتون مع 3 ملاعق اكل تاع عصاره البصل. هذه من اروع الطرق لعلاج الكحه، جميع انواع السعال يعني. نخلطهم مليح حتى يندمجوا مع بعضهم. كما سبق لي قلت لكم ملعقه صباحا على الريق وملعقه بعد النوم، قبل النوم عفوا، ولكن يكون على الاقل عنده ساعه ما كالي والو يعني. هذا هو الخليط اللي تحصلنا عليه. تقدروا تحتفظوا فيه غير في مكان مظلم يعني، ديروه في علبه محكمه الاغلاق وتحتفظوا فيه في مكان مظلم بلا ما ديروه في الثلاجه يعني. هذه الوصفه انا المعتمده عندي اللي نعالج بها اطفالي يعني، من اروع الوصفات اللي جربتهم لحد الان. نتمنى الوصفه تكون نالت اعجابكم، واللي عندها اي استفسار تخلي لي في التعاليق. الى هنا اترككم في رعايه الله وحفظه. سلام.